السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا مشاهدينا الكرام، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ورمضانكم سعيد، ونتمنى أنكم غلبتوا على رمضان وما غلبش عليكم. الإخوان، في هذا الموضوع هذا اللي غادي ن partager معكم في هذا الفيديو هذا، غادي نحاول ما امكن نعطي واحد العلاقة بين السيارات ولا الدراجات النارية وبعض الفئات اللي كتتجه لهذه الأنواع ديال السيارات ولا الدراجات النارية ولا بعض المواصلات. الاخوان، لاحظتوا هذا النوع ديال الطوموبيلات، هاد مرسيدس هادي، شكون اللي كيديرها بزاف في نظركم؟ كيديروها بزاف واحد الفئة ديال الجدارميه. الجدارميه كيتجهوا لهذا، كيبغي يدير الطوموبيل كيتجه ديال الله اعلم علاش، ما عرفتش. المهم، هادشي اللي غادي نقول لكم الاخوان، الا عندكم السبب ولا مثلا شي سبب مقنع عندكم، خليوه ليا في les commentaires باش نعرفوا علاش هاد الفئات وهاد الناس هادو كيتجهوا لهاد الانواع ديال السيارات ولا الدراجات النارية. كيف ما قلنا لكم الاخوان، هاد المرسيدس هادي كيتجه بزاف الناس ديال الجدرميه. وحتى هاد ال R 19، رونو R 19، شكون اللي كيتجه بها بزاف؟ كيتجه بزاف الاخوان هما هذوك الناس ديال البوليسي، البوليسيين، البوليس هما اللي كيشريو بزاف. اللي كي عنده العقلية باغي يدير الطوموبيل خصو يشري la 19. علاش؟ الله اعلم. هاد لامبورغيني الاخوان، هادي شكون اللي غاديرها؟ ما يديرها موظف عادي، ما يديرهاش. شكون اللي كيديرها الاخوان؟ كتلقى ان la plupart هذوك الغبار، هذوك عندهم الفلوس، اللي كيتعاملوا وكيتاجروا في الحشيش والمخدرات، وخاصة هذه غير كدور في الشمال، كدور في الحسيمه وكدور في الناظور وكدور في طنجه. هادو غير الغباره، هذه ديال الغباره. هذه الاخوان ال R 4، هذه ال R 4 فاش كانت كدور في المجتمع المغربي وفي الشوارع المغربيه، شكون اللي كيتجه ليها؟ كيتجه لك الناس هذوك الاساتذة ديال التعليم، ديال الفلسفه. اساتذة ديال الفلسفة كيلقاو راحتهم في الطوموبيل. علاش؟ الله اعلم. هاد ال C 50، عندك هاد ال C 50 وعندك ال C 90، شكون اللي هادي ديال ولاد الشعب؟ وخاصة الا نزلتي لمراكش كتلقاها مغزكزعه في هذيك، منتشرة بزاف. ولا خاصة الا دخلتي شي احياء شعبية في مراكش، المدينة القديمه، ايوا كاينش غير هي. علاش؟ وعلاش بالضبط هذا الموتور هذا؟ ما عرفتش. خليونا commentaire الا عرفتوا الاخوان، وخاصة الاخواننا، وتحية لهم من هذا المنبر، اخواننا الاعزاء المراكشيين، خليونا تعليق علاش كتختاروا هاد الانواع ديال السيارة ديال الدراجات الناريه. هاد الداسيا الاخوان كتلقاها في واحد الفئة اخرى، هي اصحاب التعليم، كيتجهوا ليها. علاش؟ ما عرفتش. خليونا commentaire علاش كيتجهوا الناس ديال التعليم. هاد فيراري الاخوان، كاين اللي كيتجه لها في المغرب، ماشي ما عندناش اللي، واخا غالية بزاف، ولكن كاين اللي كيفكر فيها. شكون هما هاد الناس هادو؟ خليها، ما كنهضروش على النجوم، ما كنهضروش على شكون اللي كيتجه ليها. كيتجه هذوك الناس ديال القماره، غالبا القماره اللي كيديروا هاد الانواع ديال الطوموبيلات. علاش؟ حتى هي الله اعلم. ندوزو لهاد الموتور ديال هاد الموتور، صراحة ما عرفت السمية ديالو، ممكن تخليو لي ال commentaire السمية ديالو. هاد الموتور الاخوان، نهار تلقى جوج الدراري، واحد راكب مورا الاخر، كيدوروا حداك، رد البال، رد البال ال sac ديالك ورد البال ال portable ديالك. ولكن انت الاخت المراة، كيدوروا حداك هاد النوع ديال المواطر، ردي البال ال sac ديالك. هادي ديال الخطافه، هاد الموتور هذا ديال الخطافه ديال السيكان. شوف، ما كنشملش كلشي اللي راكب على هذا الموتور هو خطاف ولا شي حاجه، لا لا، كنضحكوا هنايا وكنحاولوا ما امكن نقولوا علاش هاد الفئة كتختار هاد الوسيلة هذه. هذا هو le but ديال الموضوع ديال الفيديو ديالنا. ندوز الاخوان لهاد سكوتر، هاد سكوتر، الموتور سكوتر، الناس اللي صنعوه سميتو سلعه ووسيلة المواصلة بالنسبة للانثى، المراة، ماشي دري. ولكن نهار فاش كتلقى شي واحد مسكس هكا وباقي jeune راكب عليه، كتلقى حتى هذوك الفئة ديال اللي كيدوزو stage في البوليس كيفكروا في هذا السكوتر، كيديروه بزاف حتى هما، ما عرفتش علاش كيديروا. ولا كاين شي واحد شاف في الاخوان ديالنا، شاف هذا الفيديو، وخلينا commentaire علاش كيديروا هاد الناس هاد اللي كيدوزو stage في البوليس، علاش كيديروا هاد السكوتر؟ علاش ما كيختارش مثلا ال C 90 ولا ال C 50 ولا ما كيختارش الموتور الكبير ولا مثلا ما يختارش الطوموبيل؟ المهم هو ماشي كتبقى افكار ديالهم كنحترموها. نزيدو الاخوان هذا الموتور القهوي، هذا باين، هذا من وجهه مكتوبة فيه ديال اخواننا المقدميه، وتحية لهم في هذا المنبر، الاخوان المقدميه تحية لهم. هذا مهم، هذا باين علاش، لانه الدولة كدير لهم هذاك، الدولة اللي كدير لهم هذا الموتور هو داخل في الخدمة ديالهم. Alors بالنسبة رونج روفير. بالنسبة لرونج روفر الاخوان، هاد الطوموبيله هادي مؤخرا ولا شكون اللي كيولى كيديرها؟ ولا كيديرها هذوك الناس اللي كيربحوا شوية د الفلوسات في التيك توك وفي اليوتيوب، وكيوليو حتى هو صاحب محتوى، كيولي حتى هو youtubeurs، كيجمع شي فليسات. الفكرة ديالو بالنسبة للطوموبيل بغا يدير، خص يدير رونج روفير. علاش؟ الله اعلم. وحتى هذوك، ما بغيتش نتكبرهم بفمي، هذوك اللي كيخدموا في المقاهي الليليه حتى هما كيجمعوا الفلوس. اش كيفكروا؟ كيفكروا في هادي. الله يغفر للجميع. ولا جينا الاخوان لهاد القنبوله هادي، هذا سميتو triporteur. هذا خويا الا كيدور حداك غير بعد منه، هذا مقطع. هذا الا شتيه هي بمعنى الكلمة ديال كل نفس ذائقة الموت، هذا خصك تبعد منه. علاش؟ لان واحد الفئة اللي كيخرجوا من الحبس، كيدخلوا كيبغيو يندمجوا مع المجتمع، كيتجهوا direct لل triporteur. علاش؟ الله اعلم. حتى هما علاش كيديروه؟ كتلقى ما عنده لا اوراق لا والو، يخرج فيك ويزيد، ما عنده سوق هو. نجيو الاخوان لهذا النوع ديال المواصلات حتى هي اللي ممكن ندخلوها في انواع ديال المواصلات، وهو الكارو. الكارو ولا الكروسه ولا اش كيقول لهم، ما عرفتش كيقول لهم. الكارو هذا المعذبون في الارض وفي الاخرة. المهم هادشي كان، هادشي في مجال ديال الضحك، هذا بالنسبة للناس المعذبون في الارض وفي الاخرة. اما الا شتي واحد البنت باقي صغيرة، باقي jeune، وسايقه طوموبيل هكا وباقي صغيرة، وخاصة راكبه فوق هادي كتلقاها هذيك البنت الله عمرها دار، داخله سوق راسها، هذيك بنت دارهم يلاه لقات شي خدمة. هادي كيديروا هاد الناس هادو، هاد الفئة. علاش؟ واش حتى هاد الدورة كل واحد كيوصي الاخر الا خدم لا شري هاد النوع ديال الطوموبيل راه مزيان، داكشي راه اقتصادي، راه كذا كذا. المهم بحال هاد النوع ديال الاخوات، الى عندكم السبب مقنع علاش la plupart ديال البنات اللي يلاه كيخدموا كيمشيو في هاد الاطار ديال هاد الطوموبيلات. اما الاخوان هاد الطوبيس هذا ديال المزاليط، هذا ديال المزاليط. ولا جاب الله ركبتي في هاد الطوبيس، طلب الله وحمد وشكرو انك توصل للبلاصه اللي غادي ليها بحوايجك. ونتمنى ان عجبكم هاد الفيديو الاخوان. غير كيف ما قلت لكم الاخوان، هذا غير للضحك، ماشي كنعمو كل شيء، ان كل واحد حر في الفكرة ديالو، حر في الاختيار ديالو. ولكن كيف ما قلت لكم انه la plupart ديال واحد الفئات كيتجهوا لهاد الانواع ديال السيارات ولا المواصلات. الا كان ممكن تخليونا des commentaires علاش كاين هذا التوجه. وتحية لكم وعواشركم مبروكه ورمضان مبارك، ولا فيديو اخر ان شاء الله. وما تنساوش تشاركوا في القناة وتضغطوا زر like باش، وتضغطوا زر الجرس باش يوصلكم ديما الجديد ديالنا. وتحية لكم ولا فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.